احنا شبيه. قبل الحبة يا كحل كحل غير ما قدرش. قدرت الصوم 8 ل 12 وغدا صوم من 1 ل 6. لا لا شوف كيما البارح صوم حتى العصر ما قدرت. كيف السلام نصر. السلام عليكم خواتي. normal قاعدين شغل normal ما عادي جينا. اسحاق واش رضوان سلام بيبي الله يبارك اخينا امين الله يحفظك خالتي. السلام عليكم مرحبا بكم في خمسة محلات original chez اخينا. رانا في المحل تاع ديالي اللي ما حقناش فيها ترياني خاوتي. لا شدنا طاكين ندخل في بليده ان شاء الله. لا شدنا طاكين ندخل في بليده ان شاء الله. عندنا شوية ترياني خاوتي. خاوتي اسمع لي تقلع ترياني وخاوتي السنة عندي غير جديد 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 الله يبارك غير جديد تي بي 1500 promotion. يلا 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 يا طيب. سيرجي ما نقولك سمتها. سيرجي اليوم تدخل ان شاء الله. سيرجيو اليوم تدخل في بليده في الليل برك وغدوه تكون في خمسة محلاتنا ربع حوانتنا الاخرين. اليوم عندنا سيرجيو تدخل في بليده سيرجيو مع تريكو يوس بولو. اخينا في الله اخينا في الالبسة وبوتي في الاسلحة. خسارة عليك ما شاب هذا شو قال لك؟ قال لك اخينا في الالبسة وبوتي في الاسلحة. خويا العزيز اسمع يا حمودي خويا طيب وسامر مساوي الله يحفظك. تيام بلاك بلاك راه واحد تحوس السومه راه قريب العيد اخينا تقلع قريب العيد سلطان راك منور الله يحفظك خويا. قريب العيد راح تقلع خويا راح تقلع خويا. ما بقاش انا في التنازلي انا في 19 20 19 اخو تقلع. السلام عليكم. عليكم السلام السلام مرحبا بك العزيز مرحبا بكم. لا في البلد تهبط 20 19 تقلع لحق 15 14 13 12 يبدا لا تبدا تسوق الرصيرات ها يعني في دويره في دويره يلحقنا في النف يبدا لاصيرات تصوني بعد ما تصوني. بونجور حمودي ماد بريكي فوزي ما شاء الله اشرف وحشناك حمود الله يحفظك. اخي انت متواضع بصح الخدام تاع الدويره مخلوع ماشي كيش مخلوعين خدامين تاعنا. اسمح لي خويا والده والله ما مخلوعين يا خو. تحية عطينا مع حمزة بولس الابيض هاد الزين كاع مخلوع خويا كاش منها يا ما قلت لنا مخلوعين ربي يجازيك. خلي خلي بالك المرة الجوز. انا اخي 25500 25. عليكم السلام. ما تبقاش عندي سلام عندي سلعة خويا العزيز خويا والله غير عندي سلعة خويا. ترينيك رقم واحد في الجزائر اخينا في الاصلي والله غير رقم واحد خويا. والله ماني نزكي نفسي خويا. انا اخينا في ترينيك في الجزائر والله غير رقم واحد في الحوانت خويا. في حوانتي يا رقم واحد خويا. ما تفهمتي قلت ما تفهم ما تفهم نبدا نخرجكم الاسلحة ما تفهم. ترينيك اللي عندي خويا ترينيك خويا والله رقم واحد راني خويا. هذا حانوت تاع دويره خويا رقم واحد خويا ترينيك اخينا. ترينيك ماشي نزكي ترينيك صدقني صح انا رقم واحد صح خويا في الجزائر رقم واحد في الاصل رقم واحد خويا. ما كاش لي ترينيك ما كاش عندي حبه خويا ما كاش اللي عنده ما كاش خويا. وسلا تدخل لي في خمس حوانتي ماشي في حانوت تدخل في خمس حوانتي ب la quantité ماشي حانوت واحد. المودي جبنا basket blanche simple ادارة ان شاء الله. مازال livraison اخينا ما عنديش livraison خويا. يا خويا ليه ديرها كادر هذه سلعه تاع خوتي دي سلعه تاع دويره بك دويره خوتي ما كاش وين يستالوش هذه سلعه تاع دويره بك. بعد ما نحينا السلة اللي ما كاينش غاشيك شي جوز يا خو. ديرها منا السلة بيد ما. اسمح لي اسمح لي اسمح لي اسمح لي يا خو راح فيها مصاب. كانت لكم من تحتها. بعد ما ضربنا هادو ما نحينا هادو بعد ما نحينا هاد بعد ما هذيك في حوانتي ولا في الجزائر وفي حوانتي خويا. صار عليك باينة بلي اخينا رقم واحد في ترينيك خويا. باينة اخينا ترينيك رقم واحد خويا. طيب بريساجيو وعليكم السلام اخويا العزيز مرحبا بكم. مرحبا خويا مرحبا بكم مرحبا بك العزيز مرحبا بكم. اخينا ترينيك ديالي عندي يا اخينا والله راك صدقني يا غير اخينا انا في ترينيك صح رقم واحد والله ماني نزكي في نفسي نضحك بطاطا مغليه ولا ترينيك مازال سلعه مازال ما شفت والو. سلعه تاع دويره شوية طلعوا سلعه الرويبه نهبطوها للقبه في خمسة حوانتي تدخل ب la quantité ب la quantité ترينيك تدخل في خمسة حوانتي ب la quantité خويا. ما يزوق ما حتى حاجة خويا العزيز. بعد ما نشوف وريني. هم طيبون يا خو تاع 2500 خلاص، نقول جبتكم منه بدمان 2500 عندكم منه، جبتكم واحد اخرى شو ولا واحد اخرى مازال. خلي عشية طالع. اه OK. خلاص. السلاح كاين، سلعه واجدة خويا. اهدر اهدر بك اهدر، قولي حمودي بعت نبعث لك خو. هذيك انا حبه ديال الداب صحته عطيتو. cuir داخل. هذه واعرة هذه. عليكم السلام. هذيك انا حبه 38 خاوتي، ياك السلعة وليدي اخينا صار عليك سمعني. ارشي الله يحفظك خويا اخينا قوة اقليمية. انا في ترينيك قوة والله غير قوه، انا في ترينيك والله غير رقم واحد خويا في الجزائر كاع رقم واحد خويا. هذاك وقت ترينيك خويا. الله يبارك فيك. ارميهم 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 لين ارميهم. وحده تاع ايمن وحده تاع سيدي. يدخل رزقي يجي يا أخي، الله يبارك فيك. ديرهم معنا. ها العشية اللي كل شيء تهلا فيهم. العشية البارح وش بيهم؟ معاهم. لا باهي العشية كل 20 متهلا فيها. تاع صباح. لا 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 اللي ما قاعد يطروا واش هذه. حمودي؟ انا اللي ما قاعد شو هذا. سوا طوكيو عندي اتمنى ندخلوا زوز. سوا طوكيو غير ما تشريش عندي سوا كومبا طوكيو عندي ثلاث الله يبارك. quantité كيف عندي سلعه رواح ساعة خويا. حنا في اخينا شي الله يحفظه خويا غيلاس غيلاس الله يحفظه نفس الشيء خالد بيه خويا العزيز. غيلاس خالد بالي تاع الصيف صحبنا، نقولوا اخينا تاع دويره يسلم عليه، هو يعرفني خالد بالي. خالد بالي تاع الصيف ربي يحفظه vrai les hommes ونحيي ونحبوه في الله. السلام عليكم. comme نحبوه في الله. انا انسان هذاك وليد الحاجة الاولى خونا في الله وليد بلادي، وقولوا السلام عليك اخينا ويعرفني على كل حال. اسمع. باكي نجي بالك كي نجي نستغنوا عندهم ندير فيديو ان شاء الله. خالد باري خونا خويا خالد باري صاحبنا وخونا صاحبنا ربي يبارك خو. هذه شحال pointure؟ معليش كمل كمل حسب السلعة تاعك بعقلك ما تساهل. يعني في الحساب كاش واحد من بالك ان شاء الله عندنا باك نحلو عند بالك عندي مش باك نحل في الصيف ان شاء الله. واش تعرف ها؟ بالك نضربوا magasin في الصيف ان شاء الله خويا. بالك نجيو للصيف ان شاء الله وين تعرف المكتوب هذا يا اخو. تجيو للصيف نديرو الهروه ثاني ان شاء الله في الصيف هذيك. عرفت عندي شعبية تما وناس تحبني تما بزاف يحبوني وكاع يحبوني نروح للصيف نروح للصيف ان شاء الله. والله اعلم. لا ان شاء الله. كيف لهم خاوتنا طيبون في دويره les hommes livraison ما نخدمهاش كاع livraison كاع ما نخدمهاش يا livraison قبل من حاجة الشركة تاعي ما نخدمهاش يا باش قاعد نخدمها هكذا مع التوصيل مع الناس كذا ما تساعدنيش يا تحب الصح فيها تعب وفيها حكاية وفيها ناس ترجعك سلعه retour ما درنا والو يا حسب كاع سوا سوا هو على حسب. الله يبارك باش الله تيجا الله تابو الله يحفظك خويا. سروال combat الله سروال combat عندي ودخلني بقوة ما يحب سروال combat الله غير سلعه عندي مازال عندي سلعه مازال عندي tricot le chaque tricot ايلا مازال كاينه سلعه تاع العيد. انا شريه من الاولين برك مازال سلعه مازال نبدا نقصف دوك نبدا نقصف السلعة مازال القصف مازال يبدا القصف عشوائي مازال. ترحب باخي انا سطيف bien sûr انا سطيف يا خويا تربيت فيها انا سطيف نعرفها مليح يا خو سطيف نعرفها مليح كبرت فيها سطيف يا انا كم سلام انا صح انا خوالي كاع من سطيف يا خو انا سطيف هذيك كبرت فيها نعرفها مليح سطيف اللي نعرفها مليح مليح خو سطيف نعرفها خو كبرت فيها. اللي راح سمع يسمع السياق اخو صدق هادي. غير طور هاي تريني هاي تريني خويا هاي تريني خويا تريني بقوة في دويرة ها. طيب جيتنا كاع الحساب. ما بوك شي les pointures برك. صح عطوه عندك هادي فيها 38 38 39. غادي في دويره خوتي فيها ال huit et demi وفيها في ال neuf huit et demi وفيها في ال neuf huit et demi وال neuf نديرهم فيديو هادو huit et demi وال neuf زاد. هادي كان حبه شحال؟ 38 حبه 38 خاوتي اللي داها بصحته 38 تلبس unisexe femme homme زاد. هذه Cordura. قلنا سيرجيو، ما عنديش 3 pièces سيرجيو، داخل سيرجيو ensemble. هذه فيها الحديد من القدام ومن ورا. شحال هادي؟ Cordura 40 demi. هادي 40 demi خاوتي. كيما هادو هما، هادي normal، هذيك. حبه 40 demi خاوتي، هالي هادي سلعة تاع دويره برك خاوتي، سلعة تاع دويره برك. هادي حبه 8 demi خاوتي، هادي حبه 8 demi خاوتي، 8 demi. عبد الهادي ما كاش منافسين، عبد الهادي خسارة عليك، 8 demi ما يقدروش اخينا، خسارة عليك يا اخي. بان عبد الهادي انا نفسوني 15 يوم، راك تشوف بعينك شهر ما يحبسهم يكملوش فيها بوطه ما عندهم. شحال هادي؟ 38. لكن انا ولاد بلادي لا غير كملت معاهم يا ما نحبش نحقرهم بالسلعه. دوك انا عندي منافسه اخو عبر القارات خلاص. دوك ولاد بلادي مش نحقرهم، ولاد بلادي مش نحقرهم خلاص. شحال هادي؟ 38. 38 هادي. انا ولاد بلادي والله ما نحقرهم في السلعه، ولاد بلادي في السلعة مش نحقرهم يا خويا. ما قلت يقعدوا ولاد بلادي اخو، من لحمي ودمي. 38 نحقروا البرانيه عبر القارات اخو. 48. كاش واحد في تونس ولا في مصر ولا اخو. ليبيا. اه، في ليبيا نديروا معاهم منافسه، نحقروها في السلعة. في فرنسا. ولاد بلادي ما نحقروش في السلعه، ولاد بلادي ما في اخو، والله ما نحقروا ولاد بلادي. شحال هادي؟ 40. حبه 40 يا اخو. سلعه تاع حانوت واحد برك تاع دويره، باش تفهموا، هذه سلعه تاع حانوت واحد برك تاع دويره. سوا كومبا عندي دخل جماعة ما نبيعوش، ما فهمنيش معناتها. شحال هادي؟ 40. 40. الموديل اكيد غير على هذه. واش معناتها 8.5 فافا؟ والله ما على باليش تقصد يا خو. 8.38 demi بالك. شحال هادي؟ هادي كاينه حبه خاوتي، اللي داها بصحته. هادي شحال هادي la pointure؟ هذه نسيت. هادي ما تصورهم لي كاع بعد ماني. 41. 41 خاوتي. اللي داها بصحته يا، هادي اللي داها فري بصحته يا 41. لا ماشي jour tableau مديسيني ليك السلعة اخو، ليك jour تاع الصح يا ليك خويا، ليك السلعة. 39. 39، ليك السلعه، ليك خويا، ليك طرية orthopédique خويا، ليك orthopédique يا. شحال حبه؟ 39. ويلي زاد شوش كان وليدي. هذه حوش عليها بزاف، 41. حبه 40 يا خاوتي. وعندنا المقص تاعها هاي. ليك السلعة عليك المتعك بتي. هذه حانوت تاع دويره، هذه حاوتي، هذه حانوت واحد تاع دويره برك. هذه المقص تاعها. بلا ما نروحوا القبة وقال اخي العزيز، بلا ما نروحوا القبة ونروح للرويبه ونروح للبليده ونطلع بوزعيد، السلعة تاع حانوت واحد برك خاوتي، بلا ما نطلع حوانت الاخرين من اربع اللي قعدوا. هذه انت تلبس 40، هذه ultra هايلة. ياك الوان خويا، شحال pointure؟ 48. 48 demi خاوتي، ما كاينش اللي عنده. هاي Air Max 1 تلبس وحدك خويا. اسمع حمودي، هذه واحد كبير. هادي شوية les pointures، هادي شوية les pointures. هذه 40. هادي 40. يلبسها هو، وهذه وليدو 35. وهادي وليدو 35 demi كاينه. هادشي تيتخرجوا. 41، شفتوا لي حتى شفتوا وليدي 41 زيد شوف. صح. زين الله يحفظك فوزي. Air Max شحال pointure؟ هذه la pointure تاع 40. 40 هم خاوتي، نعم 40 خاوتي. هادي والو، هادي انا عندي حبه في الكحله. هذه. شحال؟ هذه la pointure تاعها. حبيبي. والله قلت له غير ندي حقي خليه. شو مبلوكي بك هذا، مبلوكي هذا حبيبي، الله يبارك يا صاحبي. كان اصحابي ليك، صحابي ليك، صحابي يا اخو، صحابي كاع المورين، كاع الشابين، كاع les beaux gosses. واش رايك؟ وكم الشيوخ. والله حق الله يبارك، واش رايك؟ ça va حبيبي. لاباس. وانتوما؟ غادي غير ماش تلاقاو يا اخو. صاحبك منور، والله غير تنور، والله غير راك منور، والله يبارك عليك رمضان، الله يبارك. الشكر. امور هذا ولا قال نهبلوا. والله خدام او راه شد ربي راح يروح يومين هذه. العمرة ان شاء الله ربي شد ربي يوفقه. ورايح. الله يبارك يا اخو. هو دارها لي تحت لتحت. قلع لك. ربي من تحت كل شيء، انا شفت تركني الشيخ والله راهي الفيزا. ها مقلع بصحته، والله غير بصحته، والله غير نعمه، والله غير ربي يحفظك. ما شاء الله عليك. ابد ما تتهلا فيه، لا توصل poubelle يعمل واش يحب يا خويا. هذا ما كان تماك، يخليه يروح direct. انا واش بقى له هذا؟ لا، هذا واش يحب يا اخو. لا، انا نوصيك على وحده لو عاد تلقاها كاع تلقاها. الشوط هذوك العراض. ان شاء الله شنو نجيبوه. وين هذوك؟ نجيب لك ان شاء الله. انا ما لقيتش، لقيت واحد اللي عنده اسمه فين جيسا. لقيته simple كاع. نبل لك، ولا غير نبل لك، ولا غير نجيب لك. يكون عريضه. انا شايفه هو. ايوا. في ال rond خلاص انا شايفه. ربي يحفظك شيخ. حبيبي. اتهلا والله يخلي نعمه. الله يحفظك. الله يسلم روحه. ضربوا صبيطي ماشي دوكا من رمضان. الله يحفظك. هانيك حبه 40 خوتي. هاني 40 حبه 40 ليك سلعه اخويا ليه. انا في دويره ليك سلعه بقوة اخويا سلعه. training رقم واحد في الجزائر خوتي. عند اخينا original. واحد ما يخرط عليك خوتي. training عند اخينا واحد ما كاش اللي يخرط عليك خوتي. ما كانش اللي يخرط عليك كاع. les hommes صحتك خو. هذه شحال ال pointure تاعها؟ 44 et demi خوتي في الوان. اللي داها بصحته خويا. ليك خويا ليك ليك 44 et demi. اللي داها بصحته يا خو. 44 et demi خو. والله غير شابه يا خو. كما الشبيطه نديها ليا 44 et demi شابه شابه شابه. مرحبا. ايه الله يبارك يا خو. واش خو؟ ça va خويا ça va الهلا غيبه. لاباس مرحبا بكم. داري غيبه داري باش دور هنايا. تهلا في هذاك يجي شوي عليه ها. واه هذه الحمد هذا les hommes لاباس. مرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا بكم. واش صاحبي راك صايم؟ الله يبارك. كاش مشكل دراهم جمعك les billets 200 اروح ما تحاولش تفهم سوم. اروح تلبس l'original خويا. اروح تلبس الاصلي ما تلبسش الكود. اروح تلبس الاصلي ما تلبسش الكود. اروح تلبس الاصلي ما تلبسش الكود. اروح تلبس الاصلي. اروح تلبس الكابا خويا. 37 خوتي black black ها. اروح تلبس خويا هالي 37 خويا اللي داها بصحته يا زين. صح زين 38 اضرب oui حلويت. training entente لازم montante ما كانش. لازم montante. شحال يلبس؟ ها يلبسوا 33 34. ما كاين montante. لازم montante لازم. هايدا ايه من عنده pied plat كذا من انا واقع عندي فرويبه واقع. ها فرويبه واقع عندي. وين فرويبه؟ يعني كيما مقابل les impôts طريق المحكمة. انا مقابل les impôts. قبل les impôts. Les impôts هنا ننفص ليهم. ال map عندك في ال map؟ عندي original شيخنا الويبه. سلامة اخو مرحبا بكم. لاباس طيبون الله يحفظك. الويبه عندي تطلع بوزريعه على طريقك. بوزريعه خلاص نجي. من وقتاش تكون تما؟ انا ما عنديش وقت ما عندي وقت يا اخي. الا خدمة نقول ما يعيطوا ما كاينش مشكل. ها pied plat هو. Pied plat. تلقى له عندي montante. عندي في البرومو عندي فماك عندي. واقيل عندي فماك هما عندي. يا خويا مرحبا بك خو. يعطيك الصحة. الله يخليك بخير. صحيح bye bye ça va شابة bye bye. الله يبارك يا ربي يحفظها. عندك محل عندك محل. والله غتجي الله يبارك يا حنونة حنونة الله يبارك. ربي يحفظها صح اخو على خير. الله يحفظك خو. ها شو ها الله يبارك يا bye bye. الله يبارك يا واش خو واش bébé بسك مليح والله غنيمة مرحبا بك. هاي هاي خويا مرحبا بك العزيز خويا مرحبا بك. قول لي صوفيا بارك الله. مرحبا صوفيا كيفاش اسمه؟ تشيلسي. ايه واقيلا ايه خلاص عقلتك يا لاباس خو. مرحبا بك les hommes شيخ خصك نتهلا فيك انا ما كاينش كاع مشكل خو. مرحبا بك في السنة les hommes صحتك خو ربي يخلف عليك خو صحيح. هذه حبه 38 هذه اللي يحوسوا على الجوردن كذا. Oui زيد شوش كاين وليدي. كي تجي تشوفها لهم فيديو. واحدة اخرى حبه 38. حبه 38 ثاني زين. هادو ما تلاقاش بهم. هادو حبه كاع كابا كاع ما تلاقاش بهم خوتي. يلا فيديو. مودي 45 كيلو. 45 خوتي. فيها الريش من هنا. فيها ال huit 43 و 5 et demi. يلا زين. تلبس. دخلت خلاص دي تبنيجه تاع دويره خذ دي تبنيجه تاع دويره بك. هذه شي كنا خمس شي تبناج تاع البنات تاع قبل الفطور تاع تبناج هذه هاملي تاع تبناج هاملي خاوتي هاملي. كلاني خويا اروح تلبس اروح تلبس في دويره اروح تلبس عندي غير قلب الحبة اروح خويا خير بعقلك اروح تلبس خويا ها اروح تمتع خويا اروح تلبس خويا واحد ما يخرط عليك training خويا اخينا خويا في الاصل خويا عند original اخينا. سلع اليوم تدخل في خمسة حوانتي خوتي ترقبوني غير في اليوم تدخل طاكيني ان شاء الله. طاكيني في الليل تكون في شو باش نبلوكي قبيل واحد نسيتو باش نجبدو نجبدو والله غنجبدو. اصبر شو وراه اصبر شو اصبر شو هاولي هاني حكمتو سمعت الله في روحك خويا. هاي bon bloqué والله ما تروح ليا وليدي نجبدك. هاي قلع حبيبي صحة صحارك. صدق قلع عليه واقع. كنت تفكرت عليه، عاود وليت له دوكا. خاوتي انا في دويره، خاوتي تريني كاين les promotions، زوج حبات 1500 toujours disponibles. سلامه خويا، تريني خويا، اروح تلبس. سلامه خو، سلامه خاوتي، مرحبا بك. هام les modèles في تريني خويا، اروح تلبس. دوك ندير لكم فيديو تشوفوا واش كاين. هاك تشوف خويا إيريس، هاك تشوف خويا إيريس، واش راح دير خويا؟ هذاك واش حلبت، الله غالب خويا. ولو اخينا رقم واحد في الاصلي خويا، خويا الاصلي، خويا نلبسو غير الاصلي خويا. ليه ليك السلعة خويا، ليه ليك خويا، ليه ليك السلعة خويا. تمتع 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 خويا. دوك نديركم فيديو خودي كاع واش كاين سلعه تاع اليوم. علاش يدخل طاكيني البليده، وكان عندنا promotion في بليده العشية متراوح ان شاء الله. وغدوه تكون سلعه في حوانتي بين 5 حتى ال pull تاع جوج حبات 1500 disponible. ال pull تاع جوج حبات 1500 disponible، حبه 1500 disponible، 100 disponible. خوتي مرحبا بكم في خمسة محلات original شي اخينا، نحبكم كاع في الله خوتي، شرفونا بحضوركم طيبون رجاله. كم السلام، مرحبا بكم طيبون، نسحبكم بقوة خوتي في دويره طيبون خوتي. les promotions تاع 100000، ال t-shirt toujours disponible، جوج حبات 2500. واش قاعد لنا خوتي؟ ترينيك خوتي، هذه كاينه حبه 48 في الوان، هذه حبه خوتي في الوان، هذيك في الوان 48. هذه تباع، هذه طير، هذه خوتي اللي داها بصحته خو. السلام عليكم خوتي.